ياه، انا صحيت الساعة 10. صحيت بدري. سفارة تايلاند ممكن اقدم على فيزا سياحة. الساعة 11. انت ليه جاي متأخر؟ تعالى بكرة يا حمادة. انا جيت بدري ومعايا الورق والابليكيشن. دي ابلكيشن غلط، لازم تعملها على النت تاني. تعالى بكرة. ماشي، انا مش عارف ايه الغلط اللي فيها، ناقص علامة ممكن اعملها اعدلها. ما ينفعش، لازم اجي بكرة. انا مش معايا وظيفة وعايز اتفسح ومعايا فلوس، ممكن روح اشتغل وتعالى تاني. اشتغل واجي اقدم تاني. أعزائي المشاهدين في كل بيت، أعزائي المشاهدين في كل مكان، أهلا بيكم وموضوع جديد عن السفر. النهاردة هكلمكم عن فيزا تايلاند للسياحة. وممكن تكون تفتكر إن الموضوع ده سهل وإن أي واحد ممكن يروح أي سفارة ويقدم، لكن للأسف كل سفارة بيبقى ليها متطلباتها وليها الأوراق بتاعتها. زي مثلا سفارات معينة بتطلب الابليكيشن، إنك تروح السفارة وتملى الابليكيشن، ولكن في سفارات تانية بتطلب إنك تخش على موقعها الإلكتروني وتعمل الابليكيشن إلكتروني وتوديه لهم بنفسك. هتلاقي في سفارات تانية بتقدر تقدم اونلاين على الفيزا، سفارات تالتة لا، لازم تروح بنفسك وكل حاجة تعملها بنفسك. هتلاقي سفارات تانية بتتعامل مع شركات سياحة، وسفارات ما بتتعاملش مع شركات سياحة، لازم تروح بنفسك. زي مثلا سفارة المغرب، وانا عملت فيديو قبل كده ازاي تاخد فيزا للمغرب. لو عايز تروح المغرب وتحضر الاوراق للسفارة ممكن تشوف الفيديو دوت علشان تعرف ازاي تقدم على فيزا المغرب كسياحة. وزي مثلا سفارة البرازيل ممكن تروح بنفسك تقدم، وممكن شركة سياحية هي اللي تقدم لك على الفيزا. وانا عملت فيديو قبل كده عن البرازيل بيتكلم ازاي تاخد اقامة في البرازيل في يوم واحد، تقدر تشوفه برضو عن طريق اللينك اللي هيظهر دلوقتي ده. ولو انت عايز تروح تايلاند وتعمل استثمار صح في تايلاند، وهدفك في تايلاند انك تعمل سياحة وتعمل استثمار، في طريقة سهلة قوي انك تروح تايلاند وتعمل استثمار من غير ما تتعب، من غير ما تبذل اي مجهود. هتقدر تعمل استثمار صح في تايلاند وتكسب في البلاد السياحية ديت. هحط لك الفيديو برضو هيظهر دلوقتي عن الاستثمار في تايلاند. الفيديو ده كنت عملته من شهرين ووضحت فيه ازاي تستثمر فلوسك في تايلاند. وندخل بقى في موضوعنا على طول ونتكلم النهارده عن فيزا تايلاند للسياحه. وعشان تروح تايلاند للسياحه لازم تروح سفاره تايلاند اللي موجوده في الدقي وتقدم المستندات المطلوبه. وسريعا كده هنقول الحاجات السهله المطلوبه عشان تروح تقدم في سفاره تايلاند في القاهره. اول حاجه طبعا الباسبور بتاعك ويكون صالح لمده 6 شهور. تاني حاجه تجيب صورتين خلفيه بيضة. تالت حاجه تحضر معاك مبلغ 710 جنيه. وكمان هتقدم حجز طيران مبدئي بتجيبه من على موقع تركيش ايرلاين ببلاش، ما تعملوش من عند اي شركه سياحيه وتدفع فيه فلوس، وانت ممكن تعمله اونلاين ببلاش عن طريق موقع تركيش ايرلاين. بعد كده بتجيب حجز فندق مبدئي وبرضه بتجيبه ببلاش من على موقع booking.com. بتعمل فلتر على الفنادق اللي ممكن تحجز من خلالها من غير ما تدفع اي فلوس. بتختار حاجه في booking.com في الفلتر اسمها فري كانسليشن، لكن خلي بالك يكون مواعيد حجز الطيران هي مواعيد اقامتك في الفندق، هي المواعيد اللي هتكتبها في اي حاجه في اي ابلكيشن او اي حاجه، بحيث كل المواعيد والتواريخ تكون متظبطه. ورقه كمان مطلوبه وهي الاتش ار ليتر او الخطاب من جهه العمل. لو انت بتشتغل في شركه هتجيب ورقه من العمل بتاعك بيوضح فيه مرتبك وبيوضح فيه ان انت هتروح تايلاند سياحه. ولو انت مش بتشتغل وبتدرس بتجيب ورقة من الجامعة بتاعتك انك بتدرس فيها. ولو انت عندك شركة بتجيب السجل التجاري والبطاقة الضريبية. وبالنسبة لورقة العمل كان حصل موقف قبل كده ان واحد معاه كل الورق لكن مش بيشتغل ومعوش اي حاجة تثبت انه بيشتغل او في دخل بيدخل حسابه. فقعد يقول ازاي انا معايا فلوس وعايز اسافر، انا حر، انا ما عنديش شركة انا ما بشتغلش، انا ما عنديش شركه، ازاي المفروض اسافر؟ فطبعا قالوا لي ما ينفعش الكلام دوت، لازم نضمن انك في حاجه تربطك ببلدك وانك هتروح مش هتعيش هناك وتهرب وتكسر الفيزا وتشتغل. لا، احنا عايزين نتاكد ان في حاجه بتربطك ببلدك، زي فلوس معاك في البنك ووظيفه بتضمنك انك هتروح وهترجع تاني. فطبعا الورق دي سهله وبتطلع يعني باي طريقه، فانت ممكن تتصرف وتجيبها وتطلعها من اي شركه. لا، وواثق قوي بيقول انا خلاص انا مش انا عايز اسافر وانا مش بشتغل، ايه المشكله يعني؟ بلاش اسافر يعني. حسسني ان احنا في هولندا ولا في المانيا، حقوق الانسان هنا مكسره الدنيا. احنا فين يا جدعان؟ احنا في مصر ولا ايه؟ اروح اتاكد، اروح ابص من البلكونه، احنا فين؟
احنا في مصر. في مصر اهي، مصر. طيب خلاص، يبقى تجيب الورق وتقدمه. ورقة تانية مطلوبة وهي البنك ستيتمنت. والبنك ستيتمنت ديت او كشف حساب بنكي بيكون كشف بيوضح معاملاتك في البنك لاخر 6 شهور، زي مثلا مرتب بيدخل لك لحسابك انت بتسحب منه وبتصرف منه، وبيكون في حركة سحب وايداع فيطمنوا اكتر ويدوك الفيزا. لكن الموضوع ده بيكون موجود في السفارات الكبيرة زي سفارة اوروبا لو انت هتقدم على الشنجن، وانا عملت فيديو قبل كده ازاي تقدم على الشنجن والاوراق كلها بالتفصيل، هتقدر تشوفه من اللينك اللي ظهر ده. بس انت دلوقتي بتقدم في سفارة تايلاند، وسفارة تايلاند سفارة سهلة، يعني ممكن تحط فلوس في البنك وتاخد الفيزا بسهولة. ونيجي دلوقتي بقى لأصعب حاجة وهي الابليكيشن. الابليكيشن لازم تملاها من على موقع السفارة نفسه، لانك لو رحت السفارة مش هتلاقي اي ابليكيشن موجودة تملاها، لازم تملاها اونلاين، وكمان لازم تملاها مظبوط جدا جدا جدا. ولو فيها اي غلط او فيها اي تعديل السفير محتاجك انك تعمله، هيرفض طلب التأشيرة وهيقول لك تعالى بكرة قدم عليها من جديد واعمل ابلكيشن من جديد. ما ينفعش تسيبه وتروح تعملها من جديد وترجع له تاني، وما ينفعش برضو تعمل بالقلم الجاف اي علامة وتديله الابلكيشن، هيرفض برضو وهيقول لك لا اعمل كله مظبوط على السيستم وتعالى قدم من جديد. وانا شفت كان في بعض الناس كان عندهم بس مشكلتهم في الابلكيشن ان هم مش عاملين حرف اكس على حاجات معينة، قال له لا روح اعمل من جديد اونلاين وتعالى قدم بكره. فطبعا بعض الناس قالت انا خلاص انا ممكن اعمل حرف اكس واخد الورقه تاني، قال له لا لازم تعملها من جديد على السيستم وتيجي تقدم تاني بكره. ودي طبعا اكتر حاجه كانت بتضايق الناس هناك في سفاره تايلاند، ودي لازم تاخد بالك منها. لو انت مش هتقدر تعمل الابلكيشن اونلاين بنفسك ومش هتقدر تعمله مظبوط، في شركات سياحه جنب سفاره تايلاند ممكن تعمل عندهم الابلكيشن ب 50 جنيه وهيطلعها لك مظبوطه 100% ويحطوا عليها صورتك. ودلوقتي تعالى اوريك ازاي تملى الابلكيشن اونلاين وتعمل كل حاجه بنفسك ويطلع مظبوط ان شاء الله 100%. دلوقتي هقول لكم سريعا كده ازاي تملوا الابلكيشن اونلاين. هتخش على الموقع وهحط لك اللينك ده في الديسكريبشن. بعد كده دي مواصفات الفيزا اللي انت هتعملها لو فيزا سياحه او اي فيزا تانية. بعد كده هنعمل ايه، هنيجي هنا عند الفيزا ابلكيشن فورم عند التشيك ليست وندوس ايه، هتلاقيه حاطط لك فايل. الفايل ده انت بتدوس عليه وتحمله PDF. بعد كده ايه تشغله وتبدا تملى الابلكيشن. اهم حاجه تعلم على كل حاجه مطلوبه، يعني هنا بيقول لك انت هتعمل ايه تورست فيزا، يبقى تعلم تورست هنا. تمام. نمبر اوف انتريز، عدد المرات الدخول هتخليها مره او مالتي على حسب ما انت عايز. الفيرست نيم هتكتب اسمك. ميل ولا فيميل، هتقول ميل مثلا. تاريخ الميلاد هتحط تاريخ الميلاد مثلا. مكان الميلاد فين، شوية معلومات يعني. قاصر ومش عندك شغل او كده. انت لو مش جايبها خلاص الHR ليتر وبتاعت الشغل خلاص نعلمها. طبعا ده شرح مختصر ازاي تعمل الابلكيشن وتملاها، عشان وقت الفيديو هيطول جدا لو حطيت الشرح بالكامل، فهحط لك اللينك ده هتدوس عليه دلوقتي هيدخلك على الشرح بالتفصيل لو انت محتاج تفاصيل اكتر من كده. وبعد ما مليت الابلكيشن بنفسك اونلاين او عملته من اي شركه سياحيه، هتجمع كل الاوراق اللي انا قلت عليها ديت وهتروح سفاره تايلاند في القاهره. هتروح من الساعه 9 لحد الساعه 11، وهم موجودين طول الاسبوع من يوم الاحد لحد يوم الخميس، لكن الجمعه والسبت اجازه. لو جت الساعه 11 هيقفل الشباك ومش هتعرف تقدم وهتضطر تيجي تاني يوم. بس انا بشوف ان برضو دي ميزه كبيره قوي في سفاره تايلاند في القاهره، ان هم عاملين كل الايام ممكن تروح تقدم فيها، غير سفارات تانية مثلا بتلاقيهم عاملين ايام محدده انك تقدم فيها. وزي ما وضحت قبل كده ممكن تقدم عن طريق شركه سياحيه، لكن خلي بالك هياخدوا منك فلوس كتير جدا، هياخدوا منك حوالي 2000 جنيه او 1900 جنيه. فانت اولى بالفلوس دي، وانت اولى انك توفر وتعمل الفيزا بنفسك. هتتكلف بس التكاليف العاديه بتاعه السفاره تقريبا 700 جنيه، هو رقم كبير شويه 700 جنيه. في بعض السفارات بتاخد اقل من كده، بتاخد 400 وبتاخد 300. والميزه كمان في سفاره تايلاند انك هتاخد الفيزا بعد يومين او 3 ايام بالكتير قوي، هيكون معاك الفيزا وتقدر تروح
تايلاند لمدة شهرين. هي دي المدة اللي مسموح بيها انك تسافر تايلاند كسياحة، اللي هم شهرين. هيكون مكتوب لك على الفيزا 3 شهور، فمن حقك تسافر في خلال ال3 شهور دولت. واول ما تروح تايلاند هيحط لك ختم على باسبورك في تاريخ دخولك، وتبدأ تعد 60 يوم من اول التاريخ الدخول دوت، وبعد 60 يوم ترجع بلدك ان شاء الله. وان شاء الله اشوفكم في موضوع جديد وتفاصيل كتير عن السفر واي حاجة متعلقة بالسفر. اشوفكم بخير، مع السلامة.